وإلا ولادكم من عشاق ال pâté fumé، ما تزيدوش تشريوه من برا. اروح نوري لكم كيفاش ديروه غير بالصدر تاع الدجاج، ويجي صحي 100% واقتصادي. غير بالصدر تاع الدجاج ديروا كمية تشد لكم اسبوع. حبوا ديروا ساندويتشات لل goûter للدراري، تاكلوا الكمية اللي حبوها وضميركم مرتاح. وصفه سهلة وسريعة وفي 40 دقيقة توجد، وتجي فيه ريحه la fumée تعبق. الوصفه: نحتاجو صدر تاع الدجاج نقطعوه هكذا الى مربعات صغار، ونزيد كمية صغيرة تاع معدنوس اختياريه. نرحيه، انا ال hachoir تاعي صغير رحيته على زوج دفعات. المرة الاولى درت معاه شوية معدنوس، والمرة الثانية باش يتلون لي درت معاه قسم مغرف كبيرة هكاك ولا مغرف ونص تاع betterave مرحي خضر. زيدوا عليه حبه تاع البيض ورحيوه مليح، رحيوه مليح مليح باش يجي ال pâté تاعكم lisse وطري كي تكونوا تقطعوا فيه. التوابل راح تلقاوهم مكتوبين اسفل الفيديو، غير ملح وفلفل كحل وثوم بودره وشوية من توابل الدجاج والبابريكا اللي هو العكري الاحمر. خلطوا مليح مليح مليح، حبطوا في papier هنايا فيلم. مانيش حنطيبو في ال papier film، باش نشكلو فقط. درت له نفس التوابل اللي درتهم لداخل حنديرهم من برا، تلقاهم مكتوبين اسفل الفيديو. دهنت يدي بشوية زيت باش ما يلصقليش في يدي، ورمدتو مليح في دوك التوابل، غلفتو هنايا في ورق الزبدة وعاودت لويتو في الالومنيوم، ونديرو يفور مدة 40 دقيقة. bien sûr بعد ما يبدا يغلي الماء باش تحسبوا له 40 دقيقة. بعد ما طاب دهنتو بشوية زيت ودرتو في حاجة تكون ثقيلة اللي تتغلق مليح، ديروا طنجرة ولا طاجين. درت له هنايا شوية فحم يكون يعني شعلته في النار، درت له شوية زيت في الفحم هذاك باش يطلق la fumée تاعو، خليته لداخل حتى برد وقطعته. الوصفة بالتفصيل تلقاوها في قناتي على اليوتيوب.